السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب كلية العلوم جامعة الملك عبد العزيز. اليوم إن شاء الله يا جماعة نحل النموذج الثاني من رياضيات 110. إن شاء الله تكون حلقة بسيطة وسهلة يا جماعة نفهمها كلنا. أول سؤال يا جماعة بيقول لي لو دالة f of x بتساوي x ناقص 3 على x زائد 2 فإن الدالة بتكون إيه يا جماعة؟ هل هي odd فردي يعني ولا even and even متزوجة في نفس الوقت؟ طبعا يا جماعة مينفعش تلاقي دالة، مستحيل تلاقي دالة زوجية في نفس الوقت تكون فرد فردية، ده مستحيل. تمام كده؟ ولا ايفن بس ولا اود بس ولا لا كده ولا كده؟ بنعرفها ازاي يا شباب؟ بنطبق القاعدة عندنا في دول بشكل عام. لما كنت مثلا كرر الحدود اللي هي مثلا زي اكس تربيع زائد 2 اكس وهكذا تكسر الحدود، نشوف الأسس لو كلها زوجية تبقى زوجي، كلها فردية تبقى فردي. ولكن في حالة زي دي يا شباب بطبق القاعدة. ايه هي القاعدة يا جماعة؟ القاعدة بتقول لك لو الدالة f في سالب اكس بتساوي f of x، يعني يا جماعة لما عوضت بالسالب مكان الموجب جاب لي نفس الدالة بالظبط، فهي دالة ايه؟ even، تبقى زوجية. لكن لو ال f of x يا جماعة f of سالب x هتساوي سالب f of x، فهي دالة يا جماعة odd، دالة فردية. تمام كده؟ طيب يعني نعمل هنا ايه؟ نحاول نحط مكان ال x يا جماعة f of سالب x ونشوف. نحط كده يا جماعة نجيب f of سالب x، هيبقى عندي هتساوي ال f of سالب x سالب x ناقص 3 على سالب x برضه زائد 2. طب هناخد سالب كده من فوق يا جماعة مشترك، سالب مشترك هي أصبحت عندي إيه؟ x زائد 3 لما خدت سالب مشترك. طب تحت هتبقى سالب x زائد 2 زي ما هي. تمام كده؟ طب هل دي يا جماعة هل دي هي نفسها الأولى من غير الإكس؟ نفسها دي الأصلية؟ طبعا لا، مختلفة. طب لو خدنا كمان سالب من تحت تبقى عاملة زي السالب x زائد 3 زي ما هي فوق، وتحت يا جماعة سالب اكس، طبعا موجب 2 تبقى كام؟ سالب 2. اظرف معايا بقى موجب موجب. طب هل نفس الحالة يا جماعة ونفس الأصلية؟ برضه لا، متغيرة. دي ليست دي يا جماعة خالص، إذا هي لا زوجية ولا فردية. طيب تمام كده. السؤال التاني the graph of the function y بتساوي 1 على x تكعيب يا جماعة. هي الدالة دي يا جماعة اسمها دالة المقلوب. دالة المقلوب يا جماعة بتكون متماثلة حول إيه؟ خد على قاعدة يا جماعة كده، أي دالة فردية بشكل عام الفردية زي مثلا اكس تكعيب بس، عاملة كده يا جماعة اكس تكعيب اهي، دي اكس تكعيب متماثلة حول مين؟ نقطة الأصل. طب واحد اكس تكعيب عاملة ازاي؟ عاملة بالظبط زي 1 على اكس، يبقى المنظر ده يا جماعة كده بالمنظر ده برضه متماثلة حول مين يا شباب؟ نقطة الأصل. أصل واحدة ولا حاجة يا جماعة، بحيث لو خدنا أي نقطة هنا مثلا يا شباب ونظيرها أو عكسها الناحية التانية اللي بيسموها إيه؟ صورتها يا جماعة، صورتها بالانعكاس بتكون بتوصل بينهم زي يا جماعة فوق 180 درجة، بينهم 180 درجة. واضح؟ فأنت خدها قاعدة طالما فيها فرق زي كده متماثلة في نفس الأصل. السؤال الثالث المجال يا جماعة the domain of the function. المجال طبعا مجال أي دالة جذرية يا شباب هو r أكبر من هي الإكس، معلش أنا آسف، إكس أكبر من أو تساوي كام؟ الصفر. طب قال لي مثلا زائد 4 ما يأثرش يا جماعة على الرسم خالص، الجذر إكس بس لوحدها أهي. طب إكس زائد 4 تطلع في بس 4 خطوات، عند 4 وتطلع نفس الكلام. المجال من هنا يا شباب؟ المجال من أول الصفر ورايح إلى ما لا نهاية. واضح؟ يبقى إكس أكبر من أو تساوي صفر. السؤال يا جماعة اللي بعد كده الرابع بيتكلم عن المدى the range يا جماعة of a function. المدى يا جماعة عشان أجيبه لأي دالة زي كده أجيب المدى إما إن أنا أرسمها بشكل عام أو إن أنا أجيب إيه؟ أجيب معكوس، ومن المعكوس أجيب مجال المعكوس. طبعا عارفين دالة مجال المعكوس هو نفسه مدى مين؟ الأصلية، والعكس بالعكس. طب الدالة يا جماعة اللي هي الكيوبيك عاملة إزاي؟ زي ما قلنا من شوية، دي الكيوبيك يا جماعة، دي الكيوبيك بالمنظر ده. فلو قال لي مثلا ناقص واحد معناه إيه؟ معناها بس بسيطة جدا إن أنت بتنزل تحت واحد، نقطة دي نقطة المركز، تيجي يا جماعة المنظر ده كده كده بس. المجال عندك هو إيه يا شباب؟ المجال هو R. طب والمدى؟ المدى برضه R. طب عرفت إزاي؟ امسك كده، اسكت أعمدة كده من محور واي يا جماعة وأنت ماشي، طول ما أنت ماشي كده يا جماعة إلى ما لا نهاية موجب، تحت إلى ما لا نهاية سالب. تمام كده؟ يبقى سواء المجال أو المدى بالنسبة لنا يا جماعة الفردية اللي زي دي إكس تكعيب أو بتكون إيه؟ دايما اعتبار حقيقية الآر. هو هنا قال لك طيب الدالة رقم 5 يا جماعة، سؤال 5
دالة يا جماعة جذرية، جذر إكس ناقص 2 وجي بتساوي إكس. عايز المجال اللي بين إكس اللي هي اسمها إف ناقص إيه؟ إف ناقص جي. زي ما قلت في الحلقة اللي فاتت يا شباب، المجال لحاصل الجمع أو حاصل الضرب أو حاصل الطرح يا شباب هو نفسه المجال المشترك. طيب بالنسبة للأولى يا جماعة دي مجالها إيه؟ الأولى اللي هي جي إكس، معلش جي إكس مجالها كل الأعداد الحقيقية، كل الأعداد. طب دي يا جماعة مجالها إيه؟ مجالها ما تحت الجذر أكبر من أو يساوي صفر، بإشارة موجب الطرف التاني، يبقى إكس أكبر من أو تساوي موجب 2 يا جماعة. يعني أنا عندي موجب 2 دي يا جماعة المجال المشترك أهو هنا. إذا المجال المشترك يا جماعة هو الجزء ده مشترك بينهم كلهم من 2 إلى ما لا نهاية، و2 معانا في الحل آخد دي. طبعا ده غلط يا جماعة، 2 معانا في الحل. ليه 2 معانا في الحل؟ لأن صفر 2 ناقص 2 بصفر، جذر صفر بصفر. السؤال السادس، لو عندي يا جماعة دالة اف اكس بتساوي جذر اكس زائد 8 والجي اكس 8 اكس ناقص 12، هات لي جي لاف اوف اكس. دي اللي هو يا جماعة التداخل اللي هو نفسه الجي سيركل اف، يعني بخلي الاف تتدخل جوه من الجي او تكون هي في مجال الجي يا جماعة، مجال الجي. يعني بمعنى اصح هتقول لي كده الجي بدل ما اقول اف اكس يا جماعة اقول ايه؟ اقول جذر اكس زائد 8. عملت ايه كده؟ شلت الاكس حطيت مكانها الجي كلها. واضح؟ طيب الاف كلها، معلش انا اسف، الاف واعوض يا جماعه، اروح للجي هتساوي الجي بتساوي 8 اكس، احط مكانها جذر اكس زائد 8 بره الجذر يا جماعه ناقص 12، بس اختار اول واحده. السؤال السابع بيقول يا جماعه لو داله اف اكس بتساوي جذر اكس بس بالسالب زين ذا انترفال الاكس اكبر من سالب ما لا نهايه واقل من او يساوي كمان صفر. طبعا احنا عارفين يا شباب رسمه الجذر اكس يا جماعه، بس جذر اكس اهي زي كده. طب لو قال لي يا جماعة جذر سالب إكس عاملة إزاي؟ بيعمل لها انعكاس حول محور واي، تيجي بالمنظر ده كده يا جماعة. طب دي مجالها منين لفين؟ من سالب ما لا نهاية لحد صفر، يعني هي كده يا جماعة. تمام كده يا شباب؟ فطبعا هو نفسه ده يا جماعة، ده الحل. ده هو رسم من سالب ما لا نهاية إلى مين؟ إلى الصفر، عبارة صحيحة. السؤال الثامن، لو اف اكس بتساوي ايه اس اكس يا جماعة زائد 6 زين ذا رينج، المدى يا جماعة، المدى عن من اللي فين؟ ذا رينج اوف ذا فانكشن ده من اللي فين؟ هجيب الأول بس أول يا جماعة، دي عبارة عن إيه؟ دالة أسية. الأساس عندك إيه هو الإيه يا جماعة؟ إيه اللي هو اللوغاريتم اللي هو الأساس الطبيعي اللي هو الإيه عندك بتساوي 2.7 أرقام إلى ما نهاية تانية. واضحة؟ يعني عدد ثابت آخر عدد. عدد يا جماعة أس إكس اعتبرها 2. كيف رسمتها يا جماعة؟ رسمتها عاملة كده يا شباب، بتمر بالنقطة مين؟ صفر وواحد، دي الأسية الأم وتعدي كده يا شباب زي كده أهو. دي الرسم. المجال عندك جميع غير حقيقية. المدى من أول صفر إلى ما لا نهاية، مفتوحة يا جماعة من أول مفتوحة. ليه مفتوحة؟ لأن ده بالنسبة لها خط تقارب بس، خط تقارب فقط، بتقرب منه يا جماعة. طب إيه حكاية يا جماعة إزاي ستة تعمل إيه ستة؟ بتطلع لفوق كده من هنا عند ستة شوية، عند ستة وبترسم بتقرب منه برضه بس ما تطبق عليه. يبقى المدى إيه؟ المدى عندك من الستة إلى ما لا نهاية بس مفتوحة يا جماعة، دايما مفتوحة. واضح؟ يبقى ناخد القراءة التانية دي، أعتبر واي بس دي خط تقارب فقط. السؤال يا جماعة اللي بعد كده 9، التان إكس بتساوي، يقول لك لو التان إكس يعني بتساوي 3 على 4 والإكس محصورة في الربع التاني من باي على 2 يا جماعة، الباي يعني في الربع التاني هنا باي على 2 90 أهي، وهنا الباي. طيب قال لي كوزين بكام؟ تعمل يا جماعة بمنتهى البساطة مثلث زي كده، مثلث قايم الزاوية هنا، والزاوية دي يا جماعة سميها مثلا إكس، زاوية إكس أهي بتساوي إيه؟ المقابل على المجاور بتلاتة على 4. طب والإشارة خليها بعدين، مش مشكلة الإشارة خالص. الكوزين بتساوي يا جماعة، الكوزين بتساوي المجاور على الوتر، أجيب وتر يا جماعة من فيثاغورس هتربع، يبقى 4 تربيع ب16 ودي ب3 ب9، جذرها يا جماعة ب25 اللي هو كام؟ 5. الكوزين بتساوي إيه؟ الكوزين بتساوي المجاور اللي هو 4 على 5. طيب يا شباب بالنسبة للإشارة في الربع التاني الكوزين موجب ولا سالب؟
اتفقنا قبل كده الربع الأول STC الكل موجب، التاني S بس، التالت T بس، الرابع قوسين بس. خلاص، إذا التان في التاني والقوسين سالبة، أختار سالب، يبقى سالب 4/5. السؤال العاشر بيقول إذا following curve represent the function. يا جماعة رسمة إيه دي؟ طبعا دي رسمة خط مستقيم، غير أي حاجة، رسمة خط مستقيم. تمام كده؟ أقول لك كده يا شباب هي دالة، معلش بقول لك represent a function، هل هي دالة ولا لأ؟ طب نعرف إن دالة ولا لأ إزاي يا شباب؟ نعمل اختبار خط الرأس. رأسي في أي مكان يا جماعة كده، أي مكان من خط رأس قطع نقطة واحدة بس، هي دالة. طبعا عارفين قبل كده إن أي دالة خطية هي يا جماعة هي دالة، هي دالة خطية دالة، إلا إذا كانت رأسية، يعني إكس بتساوي مثلا 2 بس، دي ليست دالة يا شباب، لكن واي بتساوي دالة. سؤال 11 لو اف اكس بتساوي سالب 2 أس إكس ناقص 5، المجال بيكون يا جماعة، المجال بيكون من سالب ما لا نهاية إلى 5، صح ولا غلط؟ عشان أعرف يا جماعة صح ولا غلط لازم أرسم بصح الأول. اتفقنا يا جماعة دي دالة إيه؟ أسية 2 أس إكس، كيف رسمتها بس من غير السالب؟ 2 أس إكس يا جماعة بس فقط، عاملة كده بتمر برضه بصفر وواحد. طب إيه حكاية لو عملنا سالب بيحصل إيه يا شباب؟ يحصل بس إيه يا شباب هنا كده؟ انعكاس حول محور إكس، واضح؟ طب ناقص 5 تنزل تحت عند سالب 5 يا جماعة أهي، بيكون بالنسبة لها ده خط تقارب. رسم يا جماعة الرسمة دي كده، واضح؟ ده خط تقارب يا جماعة، اللي هو إيه؟ اللي هو واي بتساوي سالب 5. طيب المجال يا جماعة عاملين اللي فين؟ المجال عندك بالنسبة لدي جميع الأعداد الحقيقية، كل الأعداد. أمال إيه اللي بيختلف؟ المدى. المدى بيكون إيه؟ من سالب ما لا نهاية لحد مين؟ المدى يا جماعة من سالب 5 والنازل تحت، ده المدى. كان هو طالب هنا مين يا جماعة؟ دي معلش المجال، المدى إيه صح؟ طالب هنا المجال، المجال كل الأعداد الحقيقية. زي اكسبريشن يا جماعة دون بتساوي كام؟ طبعا تفصيل بسيط جدا، طالما الأساس بيساوي الأساس في حالة القسمة أطرح الأسس، يعني هتساوي في الآخر 5 يا جماعة، 5 أس 10 على 13 ناقص، وفي هنا كمان ناقص يا جماعة تبقى زائد، سالب تبقى زائد 7 على 13. المقام متوحد جاهز يا جماعة، هو هتساوي 5 هنا، تبقى هو يا جماعة ما يجمع على شيء، أجمع بس يدينا 17 على 13، يبقى 5 أس 17 على 13. السؤال اللي بعده بيقول لي يا جماعة the new curve of the function gx that shifted to left 1، يعني يا جماعة اتحركت بس، اتحركت خطوة يسار. عارفين زي اليسار بيعمل ايه؟ يعني مثلا ده لو هي جي اوف اكس فقط خطوة يسار، يعني جي اوف اكس بعكس الإشارة يا جماعة تبقى زائد واحد، واحد كده. طب امتى تاخد دي؟ امتى قلت يا جماعة؟ لو كانت لرأسين لأعلى طلعت لفوق لأعلى، دي لو كانت لتحت، واضح يا جماعة؟ دي رقم بي لو كانت اتجاه يمين أمشي عكس الإشارة، صح الأفقية عكس الإشارة. السؤال 14 the domain of function يا جماعة عايز هنا بإيه؟ المجال، المدى، مدى الدالة. بالنسبة يا جماعة الدالة الكسرية اللي زي دي يا شباب، عشان أجيب المجال، المجال معلش أنا آسف، طلب المجال مش المدى. المجال هو إيه؟ اللي يخلي المقام بصفر، جميع الأعداد الحقيقية ما عدا اللي يخلي المقام بصفر، يعني ده المجال، واضح؟ يعني كلمة مجال معناها إيه؟ أقدر أعوض مكان الإكس بأرقام A، وإيه المحظور عندك؟ المحظور إن المقام بصفر، يبقى جميع الأعداد ما عدا اللي يخلي المقام بصفر يا جماعة، اللي يخلي المقام بصفر رقم سالب 9 بس، كل أرقام يا جماعة ما عدا سالب 9. سؤال 15 بيقول لي ذاكر في بلو ريبريزنت سفنكشن. جايب يا جماعة طبعا رسمة الإيديا شرحتها في الأول، رسمة المقلوب اللي هو واحد على إكس يعني، بس طبعا دي طالعة فوق شوية، فدي واحد على إكس تكعيب، خلي بالك دي واحد على إكس تكعيب، رقم بيه يا جماعة، رقم بيه. طيب طبعا لازم نحفظ يا شباب الدالة الأم لكل رسم، خلي بالك حاول تحفظها.
سؤال 16 بيقول لي the following function that doesn't represent one to one. قلنا مرة يا جماعة حصل اللي فاتت كل ما هو فردي one to one، كل ما هو زوجي يا جماعة ليس one to one، ليست أحادية. طيب يا شباب برضو يعني إيه كلمة one to one؟ أفكرك بها تاني. one to one يعني الأصل دالة والعكسية كمان دالة يا جماعة. المثل مثلا الدالة الإيه الفردية دي إكس تكعيب مثلا، إكس تكعيب بالمنظر ده يا جماعة. عايز أعرف هي دالة ولا مش دالة؟ أعمل اختبار خط رأسي، قطع مرة واحدة بس إذا هي دالة. طب العكسية يا جماعة ولا لأ؟ آخد اختبار خط الأفقي، قطع برضو مرة واحدة بس، يبقى كمان العكسية يا جماعة دالة. إذا دي أسميها دالة one to one. واضح؟ فطبعا دي أحادية إكس واحد، ودي فردية 5 و3 فردية. دي الوحيدة زوجية اختارها يا جماعة، هي دالة زوجية ليست إيه؟ ليست one to one. يعني مثلا أديك مثال بسيط، الدالة التربيعية مثلا مع إكس تربيع عاملة زي التربيعية. التربيعية أهي دي اللي هي الإكس تربيع. العكسية ليها يا جماعة نرسم الخط اللي هو واي بلس إكس اللي هو تجيب العكسية كده تقريبا، ونرسم الرسمة تيجي كده. هل دي دالة؟ اختبار خط رأسي كده هيجيب قطع مرتين، ليست دالة. اف في 2 يا جماعة بتساوي 10، يبقى اف ماينس 1 اوف 10 بتساوي 2. طبعا ده طبيعي صح. ليه؟ قلنا مجال الدالة هو نفسه مجال يا جماعة اللي هو أنا مثلا منها 2 هو نفسه مدى العكسية. واضح؟ العبارة دي صحيحة 100%. إذا جبت فاليو يا جماعة اوف كوزين ماينس 1 صفر بتساوي كام؟ يعني إيه هي الزاوية الكوزين بالنسبة لها بصفر؟ طبعا الصفر والواحد يا شباب برسم لها دايما دايرة الوحدة. النقطة دي يا جماعة عبارة عن إيه؟ عبارة عن 1 وصفر. النقطة دي هي عبارة عن 0 و1 سالب 1 وصفر. هنا 0 وسالب 1 يا جماعة. واتفقنا الأولى دي هي الكوزين والتانية هي الإيه؟ الساين. يعني إيه؟ يعني كوزين 270 بصفر، ساين 270 بواحد. كوزين دي يا جماعة 0 بواحد، وساين 0 بصفر. طيب إيه هي يا جماعة اللي الكوزين يدينا صفر؟ الأولى فيها صفر فين؟ عندك صفر يا جماعة طبعا في 270، وعندك فين كمان وفي 90 أهي. 90 كوزين الأولى خلاص كده. طب هو جاب لك 270 بس هيجيب لك حاجتين مع بعض، جاب لك باي على 2 فقط، جاب باي على 2 يا جماعة. طبعا الإجابة التانية برضه الصح هي كانت إيه؟ 3 باي على 2 اللي هي 270 درجة بالدرجات. إذا فانكشن اف اكس بتساوي 2 زي الاكس تربيع يا جماعة ده اللي طبعا تربيع يا جماعة، دي تربيعية اسمها كودرت. طبعا أنا قلت لك قبل كده حاول تحفظ شكل الرسومات، دي خطية ده خطي، دي رسمة عاملة كده يا جماعة خطية، أي خط مستقيم. التربيع طبعا عارفين شكلها، الأم عاملة كده، لو قال لي بس زائد 2 طلعت فوق بس يا جماعة 2. الكونستانت اللي هي الثابتة، الدالة الثابتة، يقول لك مثلا واي بتساوي مثلا 3. رسمتها عاملة ازاي؟ أجي عند رقم 3 يا جماعة أحط الواي وأرسم إيه؟ خط مستقيم. الكيوبيك اللي هي التكعيبية إكس تكعيب، رسمتها من شوية برضه اللي هي عاملة كده يا جماعة أصل. هنا يا جماعة مدى الدالة الترمينس يا جماعة اللي هو إيه؟ اتفقنا قبل كده مدى الدالة هو نفسه مجال العكسية. يعني إيه يا جماعة؟ يعني إيه هي مجال التان؟ مجال يا جماعة التان إكس، مجالها اللي هو مين يا جماعة؟ عندك طبعا التان من سالب باي على 2 لباي على 2، ده المجال. واضح كده يا شباب؟ هو نفسه إيه؟ هو نفسه مدى العكسية. السؤال اللي بعده بيقول زادومان اللي هو المجال يا جماعة طبعا ده زادومان في إكس بتساوي زي ماينس 1 زي ما قلنا من شوية حل برضه. مجال يا جماعة الدالة دي مجال، عايز مجال دي كوزين ماينس 1 هو مين؟ هو مدى الأصل. هو أنا برسم كوزين يا جماعة الرسمة عاملة كده، كوزين طبعا كوزين 0 بواحد صح؟ الرسمة كانت معمولة عند الصفر جاية كده يا جماعة وهكذا. المدى عندي كان من إيه؟ هنا 1 وهنا سالب 1، ده المدى. هو نفسه مجال دي يا جماعة، مجال ده اللي هي كوزين إكس. طيب معناها إيه؟ معناها يا جماعة إن إكس زائد 7 دي محصورة بين مين؟ بين سالب 1 والواحد.
طبعا أقل من أو تساوي 1. واضح كده؟ يبقى الإكس بس بكام؟ أخلص من ديا. يبقى أنا أطرح 7 من جميع الأطراف. لما أطرح 7 يا جماعة طبعا بقى الإكس، وسالب 1 ناقص 7 بسالب 8. 1 زائد 7 معلش سالب 7 يا جماعة، سالب 7 تحت 7، 1 ناقص 7 هيديني سالب 6. وهي فترة يا جماعة من سالب 8 إلى سالب كام؟ 6، فترة مغلقة. يا رقم سي. سؤال 22. The inverse يا شباب، الدالة العكسية للدالة 3 أس إكس. طبعا دي دالة إيه؟ دالة أسية. يعني كان يقول لك واي بتساوي مثلا يا جماعة، اعتبرها واي بتساوي الكلام ده. عايز هجيب العكسية، طبعا الدالة الأكسية عكسها دالة إيه؟ لوغاريتمية يا شباب. طب بحلها إزاي بسرعة بشكل سريع؟ عندي قاعدة بتقول لي إيه؟ بتقول لي لوغاريتم الناتج للأساس. لوغاريتم، مش كتبها الخط مش حلو. لوغاريتم الناتج الأساس اسمه يتغير يساوي الأس. يعني إيه يا جماعة؟ ترجم الحاجة الرياضيا، أقول له لوج فين الناتج اللي هو واي. يا جماعة واي ده هو واي، تمام كده؟ أو الدالة بقى تبقى الإكس الأساس اللي هو مين؟ 3 بتساوي إيه يا جماعة؟ بتساوي الإكس. واضح؟ فطبعا لما في الحالة العكسية بنبدلها بين الإكس وهنا يا جماعة الإف ماينس 1 إكس. إف ماينس 1 بتساوي لوج إكس أساس 3. أختار إيه؟ لوج إكس أساس 3 يا جماعة. حبيت تعمل القاعدة التانية اللي هي مثلا أبدل دي مكانها واي بتساوي الكلام ده، ثم أبدل الواي مكان إكس وإكس مكان يا جماعة. إن هي تبقى مثلا عاملة كده، تقول له إكس بتساوي 3 أس واي، هتوصل برضه نفس القاعدة بالظبط يا جماعة، نفس القاعدة، وأجيب واي بتساوي كام وهكذا. السؤال ده بيقول لي لو الدالة اف اكس بتساوي زائد 5 والجي اكس بتساوي تربيع ناقص 3، عايز يا جماعة تداخل جي اف في 1. طبعا هنجيب من الداخل للخارج كده يا شباب. هجيب الأول اف بواحد بكام؟ أروح للإف أحط مكان إكس 1 زائد 5 بتساوي 6. يبقى هجيب الجي في 6 يا جماعة، أحط للجي مكان إكس 6. 6 تربيع 36 ناقص 3 يديني 33. هي دي. السؤال التالي the exact value of لين 1. كلمة لين 1 معناها يا جماعة لين أو لوغاريتم بشكل عام. طبعا احنا عارفين اللين حالة خاصة من اللوج، يعني اللين هو نفسه اللوج يا جماعة. طبعا اللوج له أساس هنا، له أساس مثلا A، أي رقم A يرمز لأي عدد X. اللين يا شباب له أساس مخصوص خاص بيه اللي هو الإيه؟ اللي هو الإي. الإي بتساوي بالتقريب كده 2.7 بالتقريب يا جماعة. 2.7 يعني عدد ثابت اللي هو الإيه، اسمه اللوغاريتم إيه ده على كده بعضه اسمه اللوغاريتم الطبيعي، يعني أساسه عدد طبيعي اللي هو. واضح يا جماعة كده؟ طيب اللوج يا جماعة ده هو معنى الكلمة إيه؟ لوج 1 بيساوي كام؟ معناها إيه؟ ال A أس كام؟ يساوي 1. طب أي رقم يا جماعة أس كام يساوي 1؟ حالة واحدة بس، لما يكون أس 0. لما يعني طلع قاعدة كده لوج بتساوي يا جماعة إن هو 0، يبقى لازم هو لوج ده مين يا جماعة؟ 1. لمين؟ لبي أي عدد. بي أس 0 بواحد. بي دون إيه؟ أي عدد سواء هو كان إيه أو غير الإيه. واضح يا شباب؟ يبقى اختار طبعا الصفر. سؤال 25. سؤال جميل جدا يا جماعة. السؤال ده اتكرر برضه في الحلقة اللي فاتت بس كان أرقام مختلفة. بيقول لي يا جماعة لو إي أس جذر تي بتساوي الإكس تكعيب، فحل المعادلة بالنسبة للتي. تمام كده؟ في الحالة يا شباب بدخل اللين للطرفين، لين هنا ولين هنا. ليه اللين؟ اللين مقلوب من يا شباب، مقلوب الدالة العكسية للإي، بروح مع بعض. يعني دي مع دي تروح مع بعض، يبقى لك بس جذر تي بتساوي لين إكس تكعيب. طبعا يا شباب كده واضح كده؟ طيب دي بتساوي إيه يا جماعة؟ من قواعد يا جماعة اللوغاريتمات، لو أقول لك مثلا لو لوج 2 أس إكس، أي رقم أس إكس يا جماعة هنا أي رمز، دي بتساوي إيه؟ بتساوي نفس اللوغاريتم برضه 2 أساس بي مثلا، بس ده يا جماعة بيجي هنا كده. واضح؟ فالأس ده هينزل
هتساوي 3 لين اكس، سواء الاساس طبعا ايه اللي هو الاي. طب قال لي يا جماعه جذر تي اخلص من جذر ازاي؟ اربع الطرفين، يعني هربع هنا وهربع هنا. لما تربع ده يا جماعه بقى 9، تربع دي هتبقى لين تربيع اكس، لين تربيع اكس. التربيع ده اتحط هنا او هنا، عادي صح يا جماعه. اقدر اعمل له طبعا، بس لازم طب تربع جذر تربيعي لازم هي تكون ايه موجبه، يعني اعملها كام مطلقه يا جماعه بس المنظر ده. التربيع يبقى هنا او هنا كله صح. سؤال 26 يا جماعة، يقول لي لوغاريتم 1/9 على أساس 3 بيساوي كام يا جماعة؟ خلي بالك لازم نخلي الناتج ده يا جماعة ناتج 3 أس حاجة. أقدر أخلي مثلا 9 دي 3 أس 2، يبقى بيساوي لوغاريتم أهون. لوغاريتم أساس 3 هي في المقام يا جماعة أس 2، في البسط 3 أس -2. واضح؟ وخدنا قاعدة بعد كده بتقول لك إيه، لو فيه أس زي كده يا جماعة أقدر ينزل ده الأس ده ينزل في الأول هنا، يبقى هتساوي -2 لوغاريتم 3 للأساس 3. القاعدة التانية يا جماعة برضو، لو الأساس هو نفسه الناتج المقدار ده بيساوي 1، ده كده يا جماعة بيساوي 1. يدي الحل النهائي بيساوي كام؟ -2. السؤال اللي بعده يقول لك لو الواي بتساوي f of x then the new graph يا جماعة of الواي بتساوي f of -x ناقص 1. لما تلاقي السالب يا جماعة داخل الأقواس يبقى دي انعكاس حول محور مين؟ y، حولها واي. لو كان السالب بره هنا يا جماعة سالب اف اوف اكس، يبقى انعكاس حول محور اكس. واضح يا شباب؟ طب بالنسبة لسالب 1 دي ده عبارة عن طلوع ونزول بس. لو هي سالب انزل لتحت، لو موجب لفوق. لو كانت الواحد دي داخل الأقواس بره يا جماعة كان يبقى إزاحة أفقية يمين وشمال عكس الإشارة، عكس الإشارة. إنما خارج الدالة يبقى أعلى وأسفل. واضح كده؟ يبقى هنا يا جماعة أقول لك الانعكاس حول محور طبعا واي ممكن، طبعا الإكس لأ. تمام. مع إزاحة رأسية لأسفل داون يا جماعة، داون يبقى واي مع أوس داون نود. يختار إيه في الآخرة دي؟ السؤال يا شباب رقم 28. the expression sin cosine minus 1x بتساوي كام يا جماعة دي بسهولة بعمل لها زي يا جماعة مثلث زي كده. خلي بالك cosine minus 1 هي نفسها مين؟ نفسها الزاوية سيتا يا جماعة، سيتا. واضح كده؟ طيب الكوزين يا جماعة اعتبر دي سيتا اهي. كوزين سيتا بتساوي كام؟ كوزين سيتا بتساوي المجاور على الوتر. المجاور اعتبره اكس، وتر بكام يا جماعة؟ هنا مقام 1، خلي بالك اكس مقام 1، يبقى مجاور على وتر. وتر عندك ب1. طالما محتاج الساين يبقى مقابل على وتر. انا هجيب المقابل ده ازاي؟ من فيثاغورس. اربع تحت الجذر واربع واطرح وتر ناقص الضلع التاني. وتر تربيع 1 تربيع ب1 طرح اكس تربيع. يبقى ده يا جماعة اهو المقدار ده 1 ناقص اكس تربيع. يبقى الساين هتساوي ايه؟ هتساوي الجذر 1 ناقص اكس تربيع. اسم الوتر اللي هو 1 يا جماعة يبقى هي نفسها ايه؟ جذر 1 ناقص اكس تربيع. السؤال 29. the range of the function of x بتساوي روت اكس تربيع زائد ايه 16 يا شباب. طالما طلب مني المدى يا جماعة زي الدالة اللي زي كده، تمام، انا اقدر اجيب بسهولة جدا الدالة العكسية واجيب لها مجالها، لان عارفين مجال العكسية هو نفسه مدى الاصلية يا جماعة. طب العكسية ازاي؟ دي طبعا دي واي، خلاص كده، يعني الواي بتساوي جذر اكس تربيع زائد 16. اجيب اعكس اخلي دي اكس بتساوي جذر واي تربيع زائد 16، واجيب واي يا جماعة ربع الطرفين. لما ربع الطرفين يا جماعة دي تربيع وهنا تربيع، الجذر راح طبعا بقت اكس تربيع بس، واي تربيع زائد 16. اجيب واي لحالها يا جماعة، يبقى الواي تربيع بتساوي اكس تربيع ناقص 16. لما اجيب الجذر يا شباب ده جذر، يبقى الواي بتساوي كام؟ الواي بتساوي جذر اكس تربيع ناقص كام؟ 16 طبعا موجب وايه وسالب. هجيب يا جماعة المجال للدالة دي. المجال ده هو نفسه مدى الأصلية، طبعا دي اللي هي ال f minus 1x. خلي بالك دي نفسها f minus 1x. طب مجالها يا جماعة، أجيب الأول مجال ما تحت الجذر الأول اللي هو كام؟ الإكس تربيع ناقص 16. بالتحليل عندك إكس ناقص 4
وإكس زائد 4. يعني يا جماعة الجذور عندك 4 وسالب 4 أهم، ده سالب 4 وده موجب 4. القاعدة بتقول لك إيه؟ بتقول لك ما بين الجذرين عكس إشارة إكس تربيع، إكس تربيع موجب إذا هنا سالب يا شباب، هنا سالب، يبقى إذا خارج الجذرين يكون إيه؟ مع إشارة إكس تربيع يا جماعة موجب أهو، موجب. طيب عندي يا جماعة جبت كده المجال ده، الجزء ده اللي هو من سالب ما لا نهاية لحد سالب 4. خلي بالك هو المجال عندك من سالب ما لا نهاية لحد 4. اتحاد الجزء ده الموجب برضو من 4 إلى ما لا نهاية. بس أنا عندي هنا في شرط، خلي بالك في شرط، دي اللي كلها تحت الجذر. تحت الجذر يا جماعة ناخد من أول الصفر، تحت الصفر من الصفر لما لا نهاية. طب الجزء ده يا جماعة كده ما سالب ماخدوش خلاص، آخد بس من أول موجب 4 ورايح إلى ما لا نهاية. يبقى المجال اللي عندي أو المدى المطلوب من 4 إلى ما لا نهاية يا جماعة هي كام؟ اللي هي السي. السؤال 30، إذا جراف واي بتساوي جي أس سالب 1 إكس obtained by reflection يا جماعة، يعني تنتج دي اللي هي العكسية، تنتج حول إيه؟ بانعكاس حول محور إيه؟ حول محور اسمه واي بتساوي إكس، خدناها قبل كده في الحلقة اللي فاتت. أي دالة يا جماعة، أي دالة بالنسبة لك والعكسية. عندك مستقيم اسمه واي بتساوي إكس، ده اللي بيحصل حواليه انعكاس يا جماعة لأي إيه؟ أي دالة. أختار واي بتساوي إكس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.